جايب لكم قصر ب 14 كيلو ذهب وبسعر 7 مليارات ونص بس، ولا توجه الفيديو لأحد لان ما حد يقدر يشتري. تخيل اذا تشتري هذا القصر هيش لازم يكون الدخول له. القصر بمساحة 1000 متر وموقعه بالاعظمية، واللي بانيته شركة ايطالية مباني غيره بالعراق. قصر يحتوي على 6 سويتات و6 غرف نوم و12 حمام، وجميع جدران المنزل مغلفة بالحرير الطبيعي. وهسه حنشوفكم أكثر suite مميز بالقصر.